عارف لما جينا نتكلم عن مسعود اوزيل وقد ايه بينطبق عليه مصطلح الباراسوشيال ريليشن شيب، انا عايزك بقى تنسى كل الكلام ده عشان كبير القصه كلها وصل. بص، مفيش شك ان ذكر اسم زين الدين زيدان بدون كلمه اسطوره ده ضد قانون الطبيعه، والحقيقه ان فكره سردك لقصه لاعب بحجم زين الدين زيدان ده شيء مفروغ منه، ولكن المشكله هنا ان وصفك وكلامك عنه ايا كان هيحتاج انك تتكلم في اكتر من جهه بيها تكتمل مثاليه سردك لقصته. ولكن عشان نكون واقعيين هو مش صعب، لا ده شبه مستحيل انك تتكلم عن زين الدين زيدان وتذكر كل اللي قدمه، لانه على الجانب الانساني مش بس قدر يكسب قلوب الناس، لا ده كمان قدر يغير انتماءات وقدر يبني قوانين جديده في متابعه كره القدم، لدرجه انه واحد من اهم اسباب انضمام ملايين لمتابعه كره القدم. ولكن عشان نلخص الجانب الانساني ده فما اعتقدش ان في لقب انسب عليه من السفير التاريخي لكره القدم العالميه. ولكن خد بالك، احنا هنا لو اتكلمنا على الجانب الانساني فاحنا لسه هنتكلم على الجانب الكروي، الجانب الاكبر في قصتنا، والحقيقه ان هو مش كبير على قد ما هو مهم جدا انك تكون عارف ان زيدان احد افضل اللعيبه في العالم. لا ده غير مفاهيم كره القدم مش بس في عقول المتابعين، لا ده كمان في عقول اللعيبه نفسها. عشان كده وبدون اختلاف لو قررنا نتواصل مع الخلايا العقليه لمتابعين كره القدم هنلاقي ان زيدان دايما موجود في قائمه افضل 5 لعيبه في تاريخ كره القدم، وما اعتقدش ان ممكن نختلف في دي. ولكن اللي انا واثق ان احنا هنختلف فيه هو ان ايا كان اللي هنقوله عن زين الدين زيدان فاكيد مش هيوصف جزء من قيمه كبيره في كره القدم باسم زين الدين زيدان. زين الدين زيدان كان من مواليد فرنسا سنه 72، بدايته بقى كانت في ناشئ نادي فرنسا سنه 81، وبعدها بسنه وتحديدا لما تم 10 سنين يجي نادي سانتيناري يضمه وبرضه يقعد معاه سنه، وبعدها يقعد من سنه 83 لحد 86 مع نادي سيبيتيامس لفلو، وبعد فترته معاه يجي احد كشافين النادي كان يشوف انه موهبه كبيره جدا، وده اللي خلاه يعرضه على اداره النادي، وفعلا بعدها بايام يتم انضمام زيزو لناشئي نادي كان، وفعلا بعدها يستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما يتم تصعيده للفريق الاول. ولكن تصعيد زيدان كان مختلف شويه، لانك ساعتها تحس ان فكره تصعيده من الاساس كان مختلف عليها اكتر من جانب في النادي، وده ظهر جدا لما زيدان اتصعد في موسم 88 89 وشارك في 25 دقيقه فقط طول الموسم، وبعدها رجع تاني يشارك مع السكند تيم عشان يقعد معاهم موسم كامل بدون اي ظهور مع الفريق الاول. ومع بدايه موسم 90 91 يفوجئ زيدان بوجود اسمه كاحد اوائل اللعيبه اللي هتتصعد للفريق الاول، وفعلا الموسم ده يكون الاول فعليا لزين الدين زيدان مع الفريق الاول. ولكن عشان نكون واقعيين هم برضه ما كانوش يعرفوا انه هيكون زين الدين زيدان بتاعنا، فبيتعاملوا معاه كاي موهبه عاديه يعني. وفعلا زيدان ساعتها عانى من قله المشاركات، واستمر الوضع ده لحد مباراه كان ضد نانت، المباراه اللي نانت فيها كان متقدم بهدف واستمر التقدم لحد ما يجي صاحب ال 18 سنه يسجل هدف التعادل الرائع اللي بيه كتب اول سطر في تاريخه. ولو عايز تعرف اهميه الهدف ده فاحب اقول لك ان بسبب الهدف ده النادي كان وصل للمركز الرابع في الدوري، واللي بيه هيشارك في البطولات الاوروبيه لاول مره في تاريخه. واكمالا اهميه الهدف ده تكون سبب ان رئيس النادي يهدي لزيدان عربيه، وده بقى حفز زيدان جدا في انه يطلع افضل ما عنده، وفعلا بدا الموسم الجديد بابداعات وتطور كبير في مستواه. ولكن لو قلت لك انه شارك على كل الكلام ده 12 مباراه فقط وسجل 3 اهداف هتستغرب، ولكن لما اقول لك ان قله المشاركات دي كانت بسبب انضمام المنتخب في كاس العالم العسكري واللي فيها زيدان كان واحد من اهم اسباب وصول فرنسا للمركز الرابع. وبس لحد هنا ده كوم، واللي جاي عن زيدان ده كوم تاني. واللي هيسالني ازاي هقول له ان مع نهايه الموسم يجي له عرض من بوردو الفرنسي ب 7 مليون يورو، وخد بالك الرقم ده سنه 92، يعني ده مش رقم كبير، لا ده رقم خيالي. ما علينا، المهم يتم انضمامه موسم 92 93 يكون الاول لزيدان مع بوردو، الموسم اللي فيه زيدان شارك في 36 مباراه سجل فيهم 10 اهداف. ولكن بغض النظر عن الارقام فاداء زيدان كان كبير جدا لدرجه انه ما خدش وقت في التاقلم مع الفريق، ومع اول مشاركاته كنت تحس كده انه في النادي من زمان، وده طبعا سهل عليه انه يكون واحد من اسباب وصول بوردو للمركز الرابع واللي بيها يشارك في كاس الاتحاد الاوروبي في الموسم اللي بعده. وعلى سيره الموسم اللي بعده فزيدان بدأوا بالمشاركه في 40 مباراه ويسجل 10 اهداف ويصنع 2، ومع نهايه الموسم تجي له استدعاء للمنتخب في بطوله اوروبا تحت 21 سنه، البطوله اللي فيها زيدان ما كانش بيشارك اساسي وبالتالي ما يكونش من اسباب وصول المنتخب الفرنسي للمركز الرابع. ولكن عشان اداء زيدان اللي لا يقاس بالاهداف فعلى الرغم من ارقامه القليله الا انه قدر يتوج بجائزه افضل لاعب شاب في فرنسا. وعلى نفس الخطه زيدان يبدا موسم 94 95 بالمشاركه في 45 مباراه، وعلى الرغم من انه كان بيلعب نص ملعب بمهام دفاعيه في الموسم ده الا انه قدر يسجل 8 اهداف ويصنع 2. وعلى نفس الخطه يبدا الموسم اللي بعده بالمشاركه في 49 مباراه، وعلى الرغم من انه كان بيلعب في مركز جديد عليه وهو الرايت ميدفيلد او نص الملعب اللي بيميل لليمين شويه، الا انه انفجر حرفيا وقدر يسجل 12 هدف وصنع 9، واللي بيهم يقود الفريق للفوز بالبطوله الانتر توتو، البطوله اللي فيها تسجيل زيدان 5 اهداف يخليه واحد من اهم اسباب فوز النادي بالبطوله. لا ومش بس كده، ده كله كوم ومشاركات زيدان في كاس الاتحاد الاوروبي دي كوم تاني. واللي هيسالني ازاي هقول له ان اداء زيدان الخيالي في البطوله دي يتسبب في وصول بوردو للنهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل في الفوز على ريال بيتيس في دور ال 16 وبعدها يصنع هدفين في الفوز على اي سي ميلان في ربع النهائي، وحتى بعد صعود بوردو لمواجهه سيلفيا براغا في قبل النهائي صناعه زيدان لهدف تتسبب في صعود النادي لمواجهه بايرن ميونخ في النهائي، في المواجهه اللي بايرن اكتسح فيها بوردو بخماسيه. ولكن واقعيا ده انجاز تاريخي ان نادي بوردو يوصل لنهائي بطوله اوروبيه. وعلى سيره اوروبا بقى فمع نهايه الموسم تيجي لزيدان يستدعى للمنتخب في يورو 96، البطوله اللي فيها زيدان اثبت ان كره القدم مش مجرد اهداف. واللي هيسالني ازاي هقول له ان زيدان شارك طول البطوله مع المنتخب وما سجلش ولا صنع. ولكن لو سالت
سالت اي حد عن البطوله دي فرده هيكون ان زيدان كان من اهم اسباب وصول فرنسا للسيمي فاينال، واللي فيه المنتخب الفرنسي خرج على يد التشيك في قبل النهائي بركلات الترجيح. وده بقى بالنسبه للعام. اما بقى بالنسبه للخصوص فزيدان مع نهايه الموسم ينهال عليه العروض من كبار اوروبا، ولكن لاعب الموسم في فرنسا قرر قبول عرض بطل اوروبا، النادي اللي قرر يدفع 35 مليون فرنك فرنسي، وفعلا تتم الصفقه وموسم 96 97 يكون الاول لزيدان في اليوفي، الموسم اللي بدأه زيدان بالمشاركه في 44 مباراه وتسجيل 7 اهداف وصناعه 11، ودي كانت الارقام. اما بقى اهميه الارقام دي فاحب اقول لك ان زيدان بدأ الموسم بصناعه هدف في الفوز على ريفر بليت في الوقت القاتل، واللي بيه يتوج اليوفي بكاس الانتركونتيننتال، وبعدها زيدان يصنع هدف في الفوز بالسوبر الاوروبي واللي بيها تكتمل الثلاثيه الدوليه لليوفي. لا ومش بس كده، ده بعدها اليوفي يحسم الدوري. وطبعا ما ينفعش ننسى اداء زيدان في دوري الابطال، البطوله اللي فيها زيدان كان من اهم اسباب وصول اليوفي للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدف في الفوز على المان يونايتد ورابط فيينا في المجموعه، وبعدها يسجل في الفوز على روسنبورج النرويجي في ربع النهائي، واللي بيصعد لمواجهه اياكس في قبل النهائي، في المواجهه اللي زيدان قدم اداء كبير فيها لدرجه انه صنع هدفين وسجل الثالث، عشان بعدها اليوفي يصعد لمواجهه دورتموند في النهائي في المباراه اللي بدات صعبه جدا، ولكن تالق الالمان يحسم اللقب لصالحهم. وده بقى كان بالنسبه للعام. اما بقى على وجه الخصوص فلو اتكلمنا عن زيدان فاحب اقول لك ان زيدان اخذ المركز الثاني في البالون دور بعد رونالدو، وكمان ياخد المركز الثاني في جائزه افضل لاعب في العالم من الفيفا برضه خلف رونالدو، واكمالا بقى انه يكون في تشكيله الافضل في العالم، بالاضافه انه كان الافضل لاعب اجنبي في ايطاليا. بس اقول لك استنى، انت لو فاكر ان دي عظمه فاحب اقول لك بقى ان العظمه كلها كانت في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه زيدان شارك في 48 مباراه سجل فيهم 11 هدف وصنع 15، واللي بيهم اتسبب في فوز اليوفي بالسوار المحلي، وبعدها اليوفي يتوج بالدوري الثاني على التوالي، وحتى دوري الابطال تالق زيدان فيه يتسبب في وصول اليوفنتوس للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل في اليونايتد وفاينورد في المجموعات، وبعدها يصنع هاتريك في الفوز على دينامو كيف في ربع النهائي، وحتى بعد الصعود لمواجهه موناكو في قبل النهائي تسجيل زيدان هدف وصناعه الثاني يحسم بطاقه الصعود لليوفي، واللي بيها هيواجه ريال مدريد في النهائي في المباراه اللي كان فيها احترام كبير من الفريقين لحد ما يجي الريال يسجل هدف الفوز ويتوج باللقب على حساب اليوفي اللي لثالث مره يكون صعد لنهائي دوري الابطال على التوالي. لا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، بعدها تجيله استدعاء للمنتخب في كاس العالم 98، البطوله اللي فيها زيدان عمل فيها اكبر عمليه نصب في تاريخ كره القدم. واللي هيسالني ازاي هقول له انه بدا البطوله بصناعه هدف في الفوز على جنوب افريقيا، وبعد ما اتاكد من ان فرنسا فازت على السعوديه يطرد بسبب موقف سيء جدا، والنتيجه لده انه يقعد مباراه الدنمارك والباراجواي بره الفريق، وبعدها يرجع على مواجهه ايطاليا في ربع النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، ولكن ساعتها فرنسا يحسم الصعود لمواجهه كرواتيا في قبل النهائي في المباراه اللي استمر فيها برضه التعادل لحد الدقيقه 69، وتحديدا لما تورام قرر يتدخل ويسجل هدف الصعود لمواجهه البرازيل في النهائي في المباراه اللي كان زيدان فيها عريس البطوله، وتحديدا بعد ما قدر يسجل هدفين في الشوط الاول، واللي بيها المنتخب الفرنسي يفوز بكاس العالم لاول مره في تاريخه. ولحد هنا احنا ممكن نكون خلصنا الشكل العام. اما بقى على وجه الخصوص فاحب اقول لك ان زيدان ختم علم البطولات الفرديه في موسم واحد، واللي هيسالني ازاي هقول له خد عندك بقى يتم اختيار زيدان كافضل لاعب في العالم من البي بي سي وورلد سوكر والكيب، وكمان يدخل التشكيله الافضل في اوروبا ويكملها بانه يكون موجود في التشكيله المثاليه للموسم في العالم كله. لا استنى، ده يكملها كمان بافضل خط وسط في اوروبا، عشان بعدها يكون مسك الختام هو التتويج بالبالون دور وافضل لاعب في العالم، وطبعا دي الجوائز الكبيره. اما بقى الفكه فانه يا سيدي اخد افضل لاعب في فرنسا ودخل تشكيله الاحلام في كاس العالم، واللي بيهم ينهي موسم يكاد يكون الموسم الاعظم مش بس لزيدان، لا ده لاي لاعب كره قدم، عشان بعد ما زيدان يقفل التاريخ في الموسم اللي فات يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 39 مباراه ويسجل هدفين ويصنع 7، واللي الارقام دي كانت بسبب اصابته واللي بسببها كان موسم كارثي على اليوفي، وتحديدا بعد خسارته السوبر المحلي ضد لاتسيو، وبعدها يخرج من سيمي فاينال دوري الابطال ضد المان يونايتد، واكمالا للمصايب اليوفي ينهي الدوري في المركز السادس. وعلى نفس الخطى زيدان يبدا الموسم الجديد بتدهور كبير في مستواه لدرجه انه شارك في 41 مباراه سجل فيهم 5 اهداف وصنع 3، واللي بيهم ما يكونش سبب في خساره اليوفي بالدوري بفارق نقطه وحيده على لاتسيو البطل، ويكملها بالخروج من دور 16 في دوري الابطال، وفعلا يكون موسم سيء جدا بكل المقاييس. ولكن زيدان بقى كان ليه راي تاني، وده بقى اللي ظهر في انضمامه للمنتخب في يورو 2000، البطوله اللي فيها زيدان ما ظهرش في المجموعات خالص غير انه صنع هدف في الفوز على الدنمارك في المباراه الافتتاحيه، وبعدها بقى قوه شخصيه زيدان ظهرت من اول ربع النهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف في الفوز على اسبانيا، واللي بيصعد المنتخب الفرنسي لمواجهه البرتغال في قبل النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدخول الاكسترا تايم، وهوب تيجي ضربه جزاء للمنتخب الفرنسي في الدقيقه 117، ودي سهله جدا لو جالك ضربه جزاء في اوقات صعبه خلي زيزو يشوطها. لا يا عم مش ده، خلينا في ده اللي دخل سجلها بشكل مميز جدا، واللي بيها يصعد المنتخب الفرنسي لمواجهه ايطاليا في النهائي في المباراه اللي اتكلمنا عنها في حلقه فييرا وتريزيجيه هتلاقيهم في القناه. وطبعا لحد هنا احنا المفروض نكون متوقعين اللي جاي، ولكن عشان اطمنك ان اللي جاي غير متوقع بكل المقاييس، واللي هيقول لي ازاي هقول لك ان ده اللي هنعرفه في الجزء الثاني والاخير في قصه اسطوره كره القدم زين الدين زيدان. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الجزء الاول، وقول لنا بقى ايه اللي انت متاكد ان احنا هنذكره في الجزء الثاني. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.